مرحبا في حلقة حصرية. أنا الصديق لاله حكيمة السوسي، مرحبا بك. الله يبارك فيك. لاله حكيمة، عشتي واحد التجربة مميزة، قبل ما تحكيها لنا وتحكي لنا شنو هي التجربة المميزة بغيناك تقدمي لنا الناس اللي معاك الآن. معايا ولدي حاتم. نعم، مرحبا به. معايا الزوجة ديالو أسماء. نعم، مرحبا. شمس الدين ولدهم أنا حفيظي دابا هذا. حفظي. وأنس. مرحبا. فين تيقراو؟ تيقراو في ميزون دو سيونس. ممتاز. مرحبا بك. الله يبارك فيك. لاله حكيمة، شنو هي التجربة اللي عشتيها المميزة؟ عشت شنقول لك التجربة الآن مازال عايشة تحت ليموسيون. التجربة ديال باك حر. أنا تجربتي في الحياة مع راك قلت لك قبيله مواليد 54، إذا عندي ان باركور طويل في الحياة ديال الخدمة والقراية وطلب العلم. ما عمري أنا حبست من طلب العلم. نعم. اللي ما قريتوش قبل ما نخدم كملته في الخدمة في فورماسيون كونتينيو، والحمد لله هو اللي جعلني نوجد لهذا البكالوريا حرة. لأن احتاجيت اون فوا كنت مع واحد الأستاذة اون كونسلتونت كنديان جات لعنا درنا اون فورماسيون دو 3 ans à Casa ديال لا ثيرابي دو شوا ولا لو شوا لا رياليتي دو شوا لا ثيرابي دو لا رياليتي. ومني بقيت كندير معها لي زانترفونسيون لي سيمينار وفي التلفزيون مع اون كوانيماسيون دون بليزيور فيل دو ماروك. قالت لي حكيمه اسكو تو ان ديبلوم بسيكولوجي؟ قلت لها عندي بسيكولوجي شويه من هنا وشويه من هنا، توت لي فورماسيون كو جي روسي، ولكن ان ديبلوم صحيح اللي باغيه نعرفتك اش بغيتي شي ماستر ولا ليسونس. قالت لي حكيمه. تما انا جيتي سكوي. نعم. قالت لي سي تو ان ديبلوم ان بسيكولوجي غادي دير معايا لو تور دو موند. هي كتكون دون لا عندك شي ديبلوم في بسيكولوجي وكديري جوله على العالم معايا، جوله على العالم في لي فورماسيون. ما نخليو الخليج، ما نخليو استراليا، ما نخليو اوروبا، في التكوينات. نعم. في هاد لا تيوري دو شوا. ايوا تما وانا 2014 جي مون سيرتيفيكا دو كازا ديال ويليام غلاسير، وتما جي كومونسي ا ريفليشير. نعم. كنفكر 2015 داز شويه، ما جيتي با فريمون بريت. 2016 كذلك، تبع 2017 en 2018 صافي في لا فان ديال 2017 قلت لهم انا راني عيطت لذاك ولدي اللي تيدير لا سبيسياليتي شيرورجي كارديوفاسكولار في البرازيل. قلت له مهدي انا راني جو في باسي مون باك. بعدا في جوان قلت انا خصني نوجد راسي باش اكتوبر نجي لانسكريبسيون، ماشي نمشي للشهاده يقولوا لي 72 لي زارشيف ما عندناش. عارفه انا كومون سا سي با دون لي زادمينستراسيون، الله يعافينا. مشيت في جوان وجدت قلت الله خليك انا باغا الشهاده ديالي. انا قريت في البنين كليت البنين، عطيني الشهاده. قالت لي انا ما عنديش لي زارشيف وقع شي مشكل كثير. باختصار خديتها في جوان باش اكتوبر ديتها تعطيني كوبي عليها، ما نحتاجش عاد تقلب ولا تقول لي. شت طلعت على البروغرام قلت انا سيونتيفيك غنمشي ندير الليتيرير كي غندير. ملي طلعت على عربيه، تاريخ جغرافيه، الفلسفه، خلي الفرونسي والانجلي داكشي اون بو سو ديباني مي لي زوتر ماتيير. جافي بري لا ديسيزيون. تلاحيتي. كاين قلتي لي في الكواليس ان واحد الواحد هو اللي قالك تلاحي. ولدي هذا الولد هذا تقول لك عليه. قال لي ماما اني با جو ماريت صافي تو ديسيدي وانت كون تو ديسيد دي شوز كتوصلي لهم فازي فاتون. قلت بسم الله. تسجلت في اكتوبر وفي نوفمبر بديت لونجلي. نعم. وبديت كنطلب داك المدرسه وما عتيدوش لا بريباراسيون ديال الباك اللي بغيت نطلبهم. تنقول لهم الله يخليكم راه خصني التاريخ والجغرافيه وخصني العربيه، راه عندي دي فاي دون سي مات. درتي مدرسه خاصه من اجل وي من نوفمبر انا فيها ماشي زعما. بديت ناخذ لونجلي. ملي بقات 3 موا بداو تيجيبوا لي اساتذه، شي كيقريني بوحدي شي كيقريني مع جوج الناس كلها حنا اون سو ديبان. لما قريتو في مدرسه اخرى داك سي فاسيل اللي كاينه في لاطلاس. وانا جو مو ديبان الفرونسي الحمد لله جو ني با دو بروبليم. جي سي دو. شحال خسرتي تقريبا ديال الفلوس في البريباراسيون؟ الفلوس تكون شي 20,000 درهم ما شاء الله. لا بريباراسيون. ولكن اللي كثر هو تشوفني طالعه نقرا الفيلوزوفي في 8 الصباح، نهار الحد الاستاذ كيجي من الصفرو 8 الصباح ورمضان ولا قبل رمضان والشتا كطيح وانا بوحدي وخوف انا في الطاكسيات وطالعه نقرا. تندخل انا الاولى قبل ما يجي واحد الفيلو فيها شي 60 تلميذ ولا 50. تلقاوني جالسه في البلاصه ديالي والو ما فوقاش جيت. قلت لهم لا انا ما كاين شي استاذ يجي ما يصيبناش. اويتور الكومونس اويتور لي سور بلاص هو في لاكلاس. هذيك اللي كانت شويه نتعذب فيها لانه بيتهم على البرد.
وابخي لي زوتر ماتيير سيتي جيتي اليز باسكو تياخذ معايا الوقت اللي بغيت سيتي با. شحال تقريبا خداتك البريباراسيون ديال الوقت؟ ان رياليتي نوفمبر بديت لونجلي en mars بديت réellement les autres matières mars avril mai février moitié février بديت certaines matières. درتي بريباراسيون ديالك وجدتي كلشي جاء وقت الامتحان. كيفاش تستقبلتي الرساله انك غدوزي الامتحان داك البريه تجي؟ ابدا نهار جاتني لا كونفوكاسيون السيد ديالي طالع القلبه بوستال قال لي حكيمه كونفوكاسيون قريتها قلت الله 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 درت دي بالبيتاسيون لان شتها المغرب الوطنيه واو بلاصتك فين بعدا جاني سمير ندرس عمر بن الخطاب قلت له الله تصحبي شي الخير هذا غادي ايوا شويه ودازت حيت دو ناتور انا جي في سكوندير ميم سي جيت افيكتي ما تنغياليزيش سور لو سون سور لو شونت ابخي عطيت لاطاك صافي ما بقى لي نعاس لا والو خصني نصلي التراويح في رمضان في الجامع ونرجع للدار ما كاينش النعاس ما كاينش الراحه ما كاينش جاء يوم الامتحان. جاء يوم الامتحان الله يوم امتحان جاب الجمعه وصاير غير كنقلب في مزاوق جاب الجمعه وصايمين ونتقول يا ربي اليوم الجمعه والجمعه عندي فيها ذكريات غزاله بزاف في حياتي وانا موجده وربي ما تضيعش اللي وجد فهمتي. رمضان عمر بن الخطاب الجمعه يعني كل امور باديه بالفرونسي فرونسي جي ان 18 راك شتي يمكن في نوط باديه به قلت هذا فيها خير صافي كلشي غادي يكمل بخير معنا جي سي برونشي سور لوبتيميزم ماشي بيسيميست سانسيرمون تيقولوا شباب كتحلمي بزاف قلت ما تنحلم ولكن الحلم يتحقق خاطر نحلم افيك لو طون جاريف ا رياليزي مي ريف هذه معروف عندي الحمد لله. اختيتي البكالوريا ديالك بأين نقطة؟ 1483 ما شاء الله. شنو المواد شنو جبتي فيه كل مادة شنو جبتي فيها؟ الفرنسي جبت فيه 18 لونجلي 16 75 العربية 13 ونص الفلسفة 14 ما شاء الله المات 11 التاريخ والجغرافيا 12 ما بقات والو التربية الإسلامية 14 75 ما شاء الله. سيتي كو دي 14 دي 16 الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. شنو هي النصيحة ديالك للناس اللي زعما وخصوصا الشباب اللي تلقى شاب وما عندوش يعني مستوى دراسي؟ نعم انا بحكم الاختصاص ديالي في التنمية البشرية قبل ما نوجد الباك من ديما دوبي ملي بديت في 87 ما كارير دو فورماسيون وانا ديما تنصيفط الناس نقول لهم سيروا تقراو un chômeur instruit c'est un chômeur intellectuel c'est un chômeur qui ne sait rien. C'est une chance d'avoir quelque chose dans la vie si tu apprends سيروا تقراو. دايوغ الناس اللي معايا كيكوطويني كلهم لا بليبار ديالهم تيقراو اللي راه تعرف واحد الجمعيه راني عندي فيها راه بنات ديال المؤثرات القران ما تيقراو. نعم دابا هذا العام دوزو 3 دوزو الباك والعام الاخر دوزو 3 وراهم مازالين ماشيين و سون ترون دي سيبانوير في الانسان ديما خصو يدير شي حاجه في حياته وما عمرو ييأس وما عمرو ينزل وما عمرو يستسلم للفشل. نعم لان الفشل ما كاينش في الدنيا الفشل سي اون اكسبيريونس تجربه وما كاينش شي حاجه سميتها حاجز ديال السن او حاجز ديال العمر. هو دايوغ لا بروف انا قبلت حاجز السن ما كاينش حاجز السن انا اظن ما كاينش. نعم استاذه حكيمه بالنسبه يعني دابا المسار ديالك ان شاء الله فين غيتوجه؟ في لي كوليس كنت قلت لك عندي واحد كنديه راني بديت بها في الاول. المسار ديالي انا جو فو ان دكتوراه اون بسيكولوجي. J'ai fixé un objectif le barh. Quand j'ai reçu les résultats, je me suis décidée que l'objectif doctorat en psychologie Hakima Souci. J'aurais peut-être 74 ans. وجايني بحال اللي غيكون عندي 68 ans ولا ان شاء الله. فاش دير دابا الدكتوراه؟ فاش نشدها ديسي 10 ans. 3 ans ديال ليسونس 2 ans ماستر et 4 ans. احنا 2018 2028 ان شاء الله. جور ان شاء الله mon doctorat en psychologie. وعاد plus de ça je veux soutenir soit au Canada soit en France ماشي في المغرب. ما شاء الله. بغيت نديرها نسرى لهاد النساء المغربيات تكون دوليه ونخلي فيها بصمه في الدنيا
هذا بالنسبه للنساء المغربيات العربيات المسلمات. ما شاء الله ما شاء الله. C'est mon souhait, c'est d'être une référence internationale en matière de psychologie et de coaching. Développement humain, بغيت نكون une référence internationale. نعم. دابا ديجا راه je traite des schizophrènes, je traite des dépressions, je traite beaucoup de choses mon bureau. ولكن بغيت مازال ما شبعتش. نعم. واش ممكن اللي بغى يهنئك تعطيه الرقم الهاتف ديالك؟ معلوم. واخا يديروا لك صداع لا واخا يديروا لي صداع. Ça va être un plaisir et une occasion pour eux. On va se connaître. Peut-être que je vais être un déclenchement ديالهم. Je vais les déclencher pour qu'ils puissent faire quelque chose dans leur vie. Surtout les personnes اللي تيحسوا بالإحباط أو تيحسوا بأنهم تسالت الدنيا ولا ما حدنا عايشين. احنا on doit donner dans la vie. نعم. 606 57 39 56 57. نعم. آخر رسالة ديالك خصوصا للنساء. النساء elles doivent s'épanouir et construire leur vie dans le sens de شكون هي حكيمة. Qu'est-ce qu'elle a fait حكيمة dans sa vie? شكون انتي d'abord? Qu'est-ce que tu as fait? Oui. Qu'est-ce que tu sais faire? Oui. Qu'est-ce que tu apprends? Oui. Quels sont tes objectifs dans la vie? On ne doit pas vivre sans objectif, sans rien. Elles sont livrées à leur domicile 100% de leur temps. On doit s'épanouir, on doit donner dans la vie, on doit apprendre. D'ailleurs, أنا عندي انطلاقة أخرى ديال طلب العلم من المهدي إلى اللحدي. عندي حتى هي سي اون ريفيرونس دو باز باش الإنسان ما عمرو يعيا. أنا عاد جينا كنت درت واحد لا فورماسيون غير بار فيديو مع داك ليو باسكو الا سمعتي بها سي اون غراند سافونت en matière de développement humain. Qu'est-ce qu'elle a découvert actuellement? Comme quoi, quand on apprend une chose nouvelle, on crée des réseaux neuronaux, ou dès que les réseaux neuronaux créent d'autres réseaux neuronaux, et on va éviter l'Alzheimer, éviter la démence, éviter beaucoup de choses. أستاذة حكيمة تنشكرك جزيلا. كان الحديث معك شيق، وإن شاء الله نستضيفوك في حلقات أخرى من أجل تحفيز الناس على الدراسة وعلى العلم. إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم. شكرا على واجب. شكرا.